مقدمة الشوط وشاهين عبد الله الباكستاني مع المركز الاول. حمكو يك نمبر هيه، حمكو يك نمبر هيه، نمبر 1 هيه. الله مع الصدارة مقدمة الشوط مع المركز الاول في هذه اللحظات وبهذه التحديات المثيرة على مقدمة الشوط مع المركز الاول. يك نمبر باكستاني هيه مع المركز الاول. اروح بهذا الانطلاق، اروح بهذا الابداع. يا سلام عليك، سلام باكستان، سلام باكستان، سلام. الله يا سلام عليك، يا سلام عليك يا ود خان على هذا الابداع وعلى هذا ايضا التحدي والاثاره على مقدمه الشوط مع المركز الاول. مع هذا اسم مال هو شاهين، اسم ايضا مال ريال بعير، اسم عبد الله باكستاني. يا سلامي مع المركز الاول. اروح على الصداره مقدمه الشوط. باكستان، سلام باكستان، سلام الجمهوريه الباكستانيه من قلب الحدث في هذه اللحظات وبهذه التحديات. سلام من صبره الى باكستان، فتهانينا وناموس على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. حمكو يك نمبر هيه، تهانينا والناموس على هذا الفوز والانتصار. بوتا تشاي تمكو مع المركز الاول. المركز الثاني هذا الوصول في هذه اللحظات، مع المركز الثاني من خلال تواجد الاسد وحمد بن حامد بن حميد الرشيدي. اما المركز الرابع اللي وصل شارد والطيب حسن موسى، والمركز الخامس بتركي اعضاء خط النهايه. اعود الى توقيت الزمني مقداره 2 نمبر هيه 3 دقائق و4 ثواني. يك دوتين تشار بوتا تشاي. هذا هو بوتا تشاي مع المركز